انا ادرس في هذا المعهد وسلم على صديقاتي. يا ابو، سلم على صديقاتك، تدلل. واللي يطلع اول ياخذ سيارة حمراء. ياخذ سيارة حمراء، وين السيارة؟ ذيك هي. هاي السيارة؟ ايه. شوف السيارة، اللي يطلع اول يعطوا سيارة. ايه، حمراء. انا حتى اذا ما انطوك السيارة انا انطيك السيارة بابا. ايه. هاي السيارة؟ ايه. تريد هاي. سيارة بابا؟ يا بعيون اللي كبر. من تكبر؟ ايه. والله من تكبر اشيلك مثل هاي السيارة، تعال، واحسن من هاي السيارة، وتدلل علي، ما طول شطور، تسمع كلام، اهم شيء تنامين من وقت وما تلعبين بالتاب وتدرسين وتسمعين كلام بابا وماما. ايه. خوش؟ خوش. وتحفظين قرآن. ايه. يلا، هذا المعهد اقرا اسمه صراحة، هذا المعهد همينه اذا ما انطوك السيارة انا اعطيك السيارة بابا. ايش اسمه؟ اقرا. ايش اسم المعهد؟ اقرا. ايش اسم المعهد؟ اقرا. ايش اسم المعهد؟ اقرا. ايش اسم المعهد؟ اقرا. اقرا. السلام عليكم. سلام. شلون هلا. اخبارك؟ هلا ابو جنة، هلا بيك، عافيتك. على راسي، الله شلون يحفظك. جنة؟ لا زين الحمد لله، مستواها للاحسن والافضل ان شاء الله. يا ابو جنة، تقول اللي ينجح ويطلع اول تنطوه سيارة حمراء، تمام؟ هذه السيارة مال الابتدائية، الابتدائية راح نعطيهم ان شاء الله موبايلات. موبايلات. بس هذه للطلاب السادس الاعدادي، الدورات الصيفية 2025 2026، اللي يجي يسجل بالمعهد راح يدخل بالقرعة على سيارة، وبنفس الوقت اللي راح يطلع اول على طلبه السادس الاعدادي، اللي يطلع اول اعلى معدل راح يطلع، همين راح نعطيه هديه ان شاء الله من المعهد مقدمه مباشرة يستلمها للطالب. شو اسم المعهد؟ اقرا. شو اسمه؟ اقرا. شو اسمه؟ اقرا. شو اسمه؟ اقرا. شو اسمه؟ اقرا. الله. يابا، حتى جنة راح تنجح الرابع، إذا نجحت احنا هم نشتري لها سيارة حمراء. شو اسم المعهد؟ اقرا. شو اسم المعهد؟ اقرا. شو اسم المعهد؟ اقرا. بعد ايش عندكم عروض؟ عندنا كل المراحل، يعني المتوسطة، الابتدائية، الإعدادية. هم من أي طالب راح يجلس للدورات الشتوية يسجل بالمعهد، أما راح يدخل على قرعة على موبايل آيفون مقدم من المعهد. سجل الآن وادخل بقرعة على آيفون 15 15. Pro Max. زين، منو يقول هاي السيارة ما تنطيها لقرايبك، ابن عمك، ابن خالتك؟ هاي للمصداقية الأكثر، بيوم اللي راح نسحب القرعة إن شاء الله إذا الله سهل، راح نصيح اسم اسم، ورقة ورقة، اسم اسم، وندخلها بصندوق ثاني. الطلاب أكيد واحد راح يعرف الثاني، ونخليها بصندوق ثاني، وراح يجي طفل يسحب الاسم، يعني ما راح ندخل عشوائي اي اسم اللي جان دخله، راح نصيح اسم اسم، وبنفس الوقت طفل راح يجي يسحب الورقه، والاسم اللي راح يطلع الف مبارك عليه إن شاء الله. الكسلان بعد ما ظلك شارة، ما ظلك شارة بعد، الخاطر الله ومحمد رسوله، حتى سيارة وموبايلات، يعني بس يريدوك تدرس، بس يريدوك تشغل عقلك، بس يريدوك تنجح، لا تجينا.